السلام عليكم خواتاتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم خرجت انا وياكم، بغيت نديكم تشوفوا واحد المحل تاع اخ جزائري عنابي على ما اظن على حسب اللهجه تاعو. عنده هذا البازار يبيع توت ان اورو، كل شيء بان اورو ابار واحد الصوالح اللي هما سومه واحده اخرى، ولكن عنده اكثر من 800 حاجه تسوى ان اورو. كيما هنا هاد السلات تاع الرونجمون تاع الخضره والفواكه، هادو ان اورو الوحده تاع الفريجيدار. هاد الحصاير الكبيره دير 15 اورو، كاين وحده صغيره عليها دير 10 اورو. هذا لي سيف يدير 1 اورو. هاد الشابو تاع السمش تاع الرجاله 1 اورو. هنايا سوبالان بابي تواليت 1 اورو. كما راكم تشوفوا توت 1 اورو. عنده صوالح شابين بالبزاف. هاد المغارف تاني عجبوني، جايين تقال ملاح. هادو 3 جو كخوا دوك نشوف لا بلاك، عندهم 3 ب 2 اورو. شابين بالبزاف هادو، كاين في الحمرين، في الكري اكاغو، في البلو. كاين خدامه فراشيط، مغارف كبار ومغارف صغار. تقال كي شفتهم تقال ماشي من دوك الخفاف. نظن 3 بدو ولا ما غلطتش. هنايا هاد الطباصه كيما راكم تشوفوا كاع انورو للطبسي، كاع الانواع وكاع لي موديل انورو، سواء طبسي صغير سواء طبسي كبير. شابين تاني رحت شفتهم اخ كوبال، لا كاليتي مليحه. انا راني شاريه منهم البويدين كاع هادوك سامبل. كاين هذا تاني في الورده البيضاء بالوراقي فيغ. كاين هذا كاع شابين، كاع هادو جدد. باغ كونط نهار اللي شريت عليه انا السيرفيس تاع الطباصه كان عنده غير البويدين. عجبوني هادو اللي فيهم الكحل. طباصه تاع المرقه هادوك تاني 1 اورو. 1 اورو كلشي 1 اورو. والله لا الماعين يغيروا. انا وين ما نفوت عليه لازم نشري عليه. هنا تاني الكيسان كيما راكم تشوفوا زوج ب 1 اورو. وهادو هما الفراشيط والمغارف، والله لا بون كاليتي. قلت علاش لا ما نوريلكمش. واللي هنا في مارسي تبغي تعرف لادغيس تاعه وين، جاي في 14 جاي في البولفار لا ميزون بلانش نيميرو 3. هنا تاني هاد الصواح كاع 1 اورو. لي سيف تاع الماعين تاع التسياق حاشاكم كاع 1 اورو. هنا تاني هذا تاع اليدين صابون سائل. هادوك تاع لي بواط دو رونجمون هادو يديروا 15 اورو، ماشي 1 اورو. هادوك يديروا 15 اورو. عنده دي بخي غاليين شويه، وعنده اكثر من 800 حاجه تاع 1 اورو. هذا تاني الغريزيل كيما نقولوا، برودوي تاع لو سول. عنده الصابون مارسي 1 اورو تاني. عندك لو شوا هنايا كاين شحال من ريحه. لي لانجات بيبي 1 اورو. هذا لو برودوي تاني ما تاعش 1 اورو. الغرافه هذا البويدين تاني سي 1 اورو الغرفيه. وكاين هادو لي ترونسبارون تاني شابين 1 اورو كذلك. عنده با مال دو شوز دو 1 اورو، وكاليتي تاعهم شابه هاد الطباصه والغرافه. هذا نظن ماسك تاع الشعر تاني 1 اورو.
لا مارك بونتان. هادو بورت سيرفييت اون بابيي تاع بلاستيك، كاين اون نوار وكاين هادو في المارون كلير. تحت كاين السلل تاع الخبز 1 اورو. وهنا هاد الغيون كومبلي كما راكم تشوفوا فيه كاع كلشي 1 اورو، وكاع صوالح الدار وداك التفتوف اللي نسحقوهم كاع كاينين هنا. خيري على روحك والله. لا هاد البازار يعجب بزاف، والبدا يجيب الجديد. انا بخاص نفوت عليه اشاك فوا، كيما غير ديجا غير البارح كنت عنده، واليوم نبدا نصيب الجديد عنده. كيما هذا المغارف تاني اينوكس 1 اورو، اللي تهرس البطاطا، اللي طحن البطاطا خدامه، هادو كاع اونسومبل 1 اورو. عنده صوالح رخاص ملاح و اوتيل تاع الدار خدامه، هادو تاني زوج ب 1 اورو كيما راكم تشوفوا. كلشي هنايا 1 اورو. هنا لي كيسات تاع الكاطو تاني عندك لو شوا، كبار صغار اوفال 1 اورو تاني. هادو في مارسي كاع لا بلوبار يبيعوهم 1 اورو. كلشي هادو كاع صوالح الكاطو منا 1 اورو. لي بلاطو تاني صغيرين تاع الكار 1 اورو. هادو كاع راكم تشوفوا فيهم 1 اورو. 1 اورو كاع. هادوك الفوق لا، هادوك السلل تاع ما عرفت شحال يديروا، بعد نروح نشوف الجهه تاعهم الزوجه راه حاط لو بري. هادو لي ستيكر نديرهم في الحيط في الكوزينه، ولا تلصقي وحده يبان كي الحيط. هادو تاني 1 اورو. لي باسوار اون بلاستيك تاني 1 اورو. السلل تحت العجب، وعنده صوالح كيما تاع البلاد، انا كي شفتهم خلعت. هادي باش ديري سوبالا نتاعك، كانت خاصتني تاعي تهرست ديت وحده. عنده صوالح تاع البلاد يجيبوهم هنايا. بلاوات هادو تاني كاع 1 اورو. المقوصه كلشي. هنا كاين لي كيسات سيليكون تاني 1 اورو. طوابع تاع الكاطو. هذه الجلده تاع البلاع تاع الكوكوط مينوت 1 اورو. صفاره 1 اورو. كلشي 1 اورو. هنا هاد البواسين اللي تعقلوا عليهم البنات كانوا عندنا بكري في البلاد، كنا نديرو فيهم الكاطو هكا ونديروهم فوق الفريجيدير من الكبيره للصغيره. عالمه هادو شابين. تاني كاين تاع 3.50 كاين تاع 4 على حسب الكبر تاعها. وهادو لي نابخون تاني تاع البلاد تاع بلاستيك. شوفوا تاني شلقيت الشيتا تاع الطابيات تاع البلاد 1 اورو. البلاعات تاني 1 اورو. الورد تاع البلاستيك تاني تاع البلاد تاع بكري هذا 1 اورو تاني للبوكي. هادو زوج تاع سالي بوافغ تاني 1 اورو. زوج بلارات صغار تاني 1 اورو تاع لي زيبيس. هذا تاني كاس هذا كيما هكا 1 اورو. وهادو الصغيرين يجو تاني 6 في الكارطون ولا 3 نو يجو 3 1 اورو تاني. لي زونطونوار تاني اللمبوط يجو 3 نظن من الكبير للصغير ولا 4 1 اورو. الغرفه تاع بلاستيك العصاره تاع الليم كبيره تاع 1 لتر وقيله هذه تاني 1 اورو. الصفايات تاع هذيك تاني لاغاب تاع الطوماطيس تاني 1 اورو. الصفايه تاع الفارينه تاني هادوك من الكبير للصغير كل واحد يدير 1 اورو.
هنا لي بواط تاع ساندويتش كنت شريت عليه العام اللي فات 3 بواط لولادي من يروحوا للبحر يديروا فيهم كل واحد يدير ساندويتش تاعه كما راكم تشوفوا يعمر ساندويتش تاعه ويبلع قابسته. شريتهم عليه العام اللي فات والسنه مازالوا عنده. شابين هادو بخاتيك كل واحد يدي ساندويتش تاعه في قابصه يقعد دمقي وكاع ما يتخسرش ما يتوسخش. وهادو تاني دي بواط كاري ببلاعاتهم تاني 1 اورو. هنا غير بلاستيك كما راكم تشوفوا كاع هذا قوابس 1 اورو. دي بواط ملاح شابين. وهنا هذه قرعه تاع الزداج فيها فشفاشه تاعها تاع الزيت ولا دير 2 اورو شابه بريزونطابل. ديري فيها الزيت ولا كي تبغي ترشي البلاطو تاعك تاع تبغي ديري خبز ولا اني كولي بواط تاع البلاد اللي كنا نجيبو فيهم الكاطو 2 اورو. المهرس تاع الثوم 2 اورو نظن المهرس تاع الثوم. وهنايا يبيع لي نابخون بالمتر. باغ كونطخ هنا ما سقسيتاش على السومه تاع لي نابخون باسكو ما كنتش انتريسي. وهاد لي بلا تاني تاع الكوشه تاني 4 اورو كبير هذا يبان ثقيل شويه. هذا تاني تاع لين تحل على الجهه 5 اورو وجاي كبير فيه بالك 30 سنتيمتر في القطر تاعه. وهنا هادو تاع السيليكون صوالح الكاطو تاع السيليكون هادو نظن 2 اورو ولا 2 اورو 50 سي با 1 اورو. مهم نشوفوا كانوا عنده بزاف منهم ونظن داوهم في العيد باش داروا الكاطو. ما لقيتش موديلات بزاف لقيت غير هادو 2 اورو فوالا يديروا 2 اورو هاد تاع السيليكون. وهنا تاني راه جاب واحد لاغام كي يقولوا لهم طواجين والمقالي وكاع شابين. في لابوط يجوا هادو 89 اورو تجي طاجين كبير وطاجين شويه وطاجين مويان وكسرونه 89 اورو. هاد الكسرونات 5 من الكبيره للصغيره كما راكم تشوفوا ثقاله. انا رفدت غير هاد الصغيره جاتني ثقيله فريمون ثقيله. هادو 5 نشوف البري 25 اورو ماشي غاليين ولا بون كاليتي والله لا تقال. هذا الطاجين تاني كاري 25 اورو. وهنا ينجم يبيع لك بالديطاي ما يبيع لكش كاع اونصومبل. تبغي تشري عليه طاجين وحده كما راكم تشوفوا الطاجين من الكبير للصغير 89 اورو بصح يبيع لك بالواحد. شوفوا هاد لا كولور هذه عجبتني بزاف رويال سويس. هذه تاني كاين اونصومبل تاعهم باغ كونط فيها 2 طواجين وكسرونه ببلاحه ماشي 3 طواجين. كاين تاني هاد الموديل يجي مبربش تاني هذا شباب 89 اورو تاني. والله انا الماعين يهبلوا تدخلي هنا يهبلوك تقولي تشري كل شيء. وقتكم كيما قلت لكم وين نفوت لازم نحط عنده 20 اورو 10 اورو مينيموم كاع. صوالح تاع 1 اورو يعجبوني بزاف. هنا القدوره والكساكيس كيما راكم تشوفوا كاين من الكبيره للصغيره. هنا هادوك الزلايف تاع 2 اورو هادو زلافه كبيره ب 2 اورو. هنا لي بواط تاع لا طارت وتاع الكيك 5 اورو. بويلوار بيترا بلاندر كلشي كاين هنايا. ولا هادوك لي زاسيات تاع لي طارت تاني تاع الزداج عجبوني تاني القدور شابين وماشي غاليين تاني 25 اورو شابه تاع اينوكس بها ببلاحه تاع الزداج. وهذه كبيره عليها دير 35 نظن. باش نشوفوا البري والله البري ها ولا 35 باسكو هذه كبيره على الاخرى. شابين بزاف. كاين لي كوكوت مينوت تاني هنايا كاين غير هادو 3. خليكم معايا تفرجوا شلوا عويناتكم. قال لك اللي ما شرا يتنزه. راسه الشابين تاع 2 اورو ندي واحد.
12 وكاين تاع 10 18 و 15. كبير 18 مليح ماشي غالي بزاف. كافيتير تاع 12 طاس 12 يورو. هاد السيرفيس تاع قهوة طحنة شحال 9 يورو. 9 يورو. هادي شتاهو صابون. هنا لي برودوي ديجيان كاين فوندو تاع قلت لكم ديودورون، كاين جل دوش، شامبوان، صابون، كاين الزيوت كيما هذا يدير 5 يورو. ديودورون تاع الرجاله اديداس وكاع 2.50 €. هذاك الفليت يدير 3.50 €. دوف هنايا في ديودورون تاع النساء 2.50 €. 2.50 € تاني ستانيكس و لو بوتي مارسيي هذا 3 €. كاين دي بري تما ديفيرونت ماشي كاع كلشي 1 €، مي لا بلوبار دي شوز هنايا قلت لكم 800 حاجه دير 1 €، والاخرين دي بري سا ديبون. جل دوش هذا تاني تاع الرجاله 2 €. هذا تاني جل دوش يدير 2.50 €. هذا ماسك 39 € تاع الشعر. وهنايا الزيوت كاع هاد الزيوت 3 € لل لا بواط. صدتهم في حانوت اخر 5 €. هنايا لقيتهم رخاص الزيوت تاع الخزامه تاع الورد تاع القرفه كلش اللي تحوسي عليها كاينه. هنايا تاني البلاستيك كاين واحد السلل عجبتني هاد السله شتيرات شو كي شابه تاع البلاد بانت لي كيما تاع البلاد نيشان تاع البلاد دير 8 €. نواغ بالغوج تهبل كومشي عندي وحده كون شريتها. هذو القطاعات تاني تاع بلاستيك متان شابين فيهم 3 تاع لي كولور لي موديل. هنا تاني هذه كل لابواط بصح هي متقبه بها ببلاحه. هنا تاني بلاطوات تاع بلاستيك كبار تاع كوزينه تاع كل يوم يديروا 2 €. عجبوني هاد لي اشواغ مانويل كاع راهم يهضروا عليهم قالوا لك ملاح يديروا 5 €. راني ديت واحد انا ميني اشواغ شيف قال لك يقطع على المعدنوس والقزبر حتى لا مايونيز ويصنعها شيرات. والله لا ديت وحده نجربها ونقول لكم كي تخرج ليه. دير 5 € تجبدي ديك لامانيت كيما هكا فيها لاستيك وهي تقطع. هنا السلل كيما راكم تشوفوا تاع بلاستيك بصح ما شفتش البري تاعهم ما يكونوش غاليين. عندك لو شوا في لي كولور كيما تبغي. راني رفدت وحده ديت هذه قالك تقطع كل شيء وحتى لا مايونيز وتصنعها. نجربوها ونرد لكم الخبر. هنا تاني غير بلاستيك لي بواط سلل تاع القش البواسين كيما راكم تشوفوا. هاد الباسينه 2 €، هذه 4 € جايه بالطول. هاد الكاري تاني شحال دير 2 € نظن. هذه تاني نظن 3